السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. اذا تحبوا هذا النوع من الفيديوهات وجابوا لي مشاهده فانا راح نحطهم. يعني جبت حوايج تاع تبناش وتقلاش، حبيت نذوقهم معاكم ونجرب اذا بنان. وانا كاين حوايج شريتهم يعني قبل، بس حبيت نفيدكم بهم. كيما هذا شريته اول مرة ب 15000، بزاف بنين، فتحته. وكاين واحد اخر ما لقيتوش هكذا سيجار، هو نفس النوع في علبة بصح مربعه هكا، نسيت حتى اسمه. المهم شوفوا شريت لنا، راح نقول لكم رايي في كل منتوج، كل المنتوجات الجزائرية. هذا ال glace بك راح باش نرجعه قبل ما يذوب. شوف هذا شريته قبل بس بزاف بنين. كورنيتو ثاني هذا بالفانيليا والشوكولا، وهذه شريتها لماما، هذه ب 22000 بزاف بنينه. راح نعاود نذوق لكم منها. اذا عجبكم هذه الفيديوهات كلت منها بزاف بنينه وبدا يذوب. راح نوريكم ثاني هذه. شوفوا شريت الشيواوا هكذا بالميزان، افضل من هذيك اللي نشروها بال sachet فيها ب 5000، هذيك هذه افضل منها، او تاع 1000 هذيك هذه افضل منها، تحسوا انه هو اللي يقلي فيها يعني. المهم حبيت نتفكر الطفولة، شريت فلاش في الدنيا كيف ما كاش. شريت، حنوريكم هذا الساعة. هذا شريت كمية 15000 بصح كليته كامل تقريبا، بزاف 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 بنين. شوف مقرمش وبنين ومحشي هكذا بكريمه ولا شوكولا. شوف كيفاش مداير، شوف ملون كيما هكذا، كليناه كامل. شوفوا كيفاش، دوك نذوق لكم منه حبه. شوف كيف محشي بالكاوكاو وكريمه هكذا، بنين بزاف. المهم كملنا sachet كل، شرينا قيمة 15. راح نفتح هذا. هذا كل تاع الجزائر يعني، ما فيهمش حاجة نتاع مستورده يعني. شوف قافي، بزاف بنين والله بنين. شوفوا هذا gaufrette بالاوريو بزاف بنين. هاي راح نفتحو ندوقو معاك. شوف كيفاش داير، يبان شهي يعني. راح نشوفوا هذا باش ما يطوالش وقت الفيديو فقط. شوف كيفاش دايرة الشكل. الاول مرة نلقى حاجة الواقع افضل من الشكل. شوفوا الشكل تاعها في الواقع، نشوفوا في الصورة الواقع افضل من الشكل. هذا فتحته. اذا عجبكم هذا الفيديوهات راح نعملهم اكثر واكثر الايام القادمة. مقرمش. هذا كوكيز ها. الاحسن هو هذا، بصح هذا بنين ثاني. احسن تجربه هي هذا. نتمنى انكم تدعموني والسلام عليكم. نكمل التقرميش، bye.